بالنسبة للبنات اللي عندهم مشكل مع كريات البطاطا، راهي تنتحلهم في المقله ويدخلها الزيت، وبالتالي المملحات تاعهم يعني ما تجيش شكل كروي كيما اللي راهي في الصورة. اليوم جبت لكم الحل يعني وبدون بيض، تابعوا معايا. اذا ندير نص كاس تاع فرينه مع نص كاس تاع مايزينا، خلطوها مليح ونبقاو نضيفو في الماء حتى نتحصلوا على خليط سائل. voilà كيما هكا. من بعد la chapelure تاعنا نكونوا طحنينها، يعني تكون مرحيه مليح. نحكم الحبة تاع البطاطا تاعي، نغمسها في la chapelure، نعاود نغمسها في الخليط ونعاود نرجعها في la chapelure. فهمتوا كيفاش؟ اولا نحكم الحبة تاعي نغمسوها في la chapelure، خبز يابس مرحي، من بعد نعاود نغمسوها في الخليط هذاك اللي درناه ونعاودو نرجعوها في la chapelure، وبالتالي نتحصلوا على هاد الكريات. وهكذا تقليها وما راحش نتحلك في المقله.